امبارح نفس مشهد 4 آب تكرر بمرفأ بيروت، حريق مجهول السبب والمواد. كانت مهمة حياة أو موت، لأنه رفقاتن جربوها قبلن وما زمطوا. كانت المهمة خطرة نفسياً وجسدياً. شمال يمين، شمال يمين. بس هن ما ترددوا لولا لحظة. ممنوع لبنان يحترق وممنوع المواطن يختنق، هيدي عهد. هون بيخلص الحكي. ثبتون، عطون حقوقن، كرمون.